انا عارف اللي هي ليلة زبالة على كل واحد بيشجع برشلونة. بس هانز فليك طلع في المؤتمر بعد الماتش وقال لك لسه في ماتش عودة، والراجل ده عمره ما خلف في كلمته. بس المرة دي هيخلف. ان شاء الله لا. هو ماتش كان باين اللي هو اسود من اوله. من اوله ايه ده؟ من قبل ما يبتدي هانز فليك يطلع في المؤتمر صحفي رزل رخم، اكاد اجزم اللي هو اكيد مدريدي يستفزه. يقول له انت مش شايف اللي انتوا عديتوا في الكاس بسهوله، ويقلل من شغله من اللي هو بيعمله مع الفريق. فيقول له الاجابه مش عندي، اسال ريال مدريد. هو عنده حق، اسال ريال مدريد، ما هم فرقه عره. دي حاجه فنركنها على جنب. متخيلين الراجل اللي ما بيتعصبش، اللي عمره ما جاب سيره فرقه تانية بحاجه وحشه طلعتوه عن شعوره؟ فتطلع الراجل ده عن شعوره، ادينا شفناه. هو نازل مش موجود، الفريق كله حاجه تقرف. مفيش لعيب واحد جوه ارض الملعب عارف يركز. العيال تحسها ده تالت ماتش يلعبوه النهارده، مش اول ماتش. كلهم تحسوا العجز بان على وشهم، محدش عارف يشيل رجله، محدش عارف يركز اساسا، مش عارف يبص ايه اللي بيحصل حواليه في الملعب. طب كوندي انا خلاص، انت تمام، انت بقيت حاج كبير، اركن على جنب. ايريك جارسيا، انت مريح ماتشين. هو انت الراحه خلاص خدتها للاخر؟ خوان جارسيا اللي انا كنت متفائل بيك، مالك؟ ايه يابا، مش شايف الكوره وهي جالك بالطب؟ طب عامه ده انا هعذره، لان لولا كان زمانها بقت 6. هو شال، للمعلومه هو شال بالاربعه، شال. كوبارسي كوبارسي، زي ما انت، زي ما انت من اول الموسم. بالدي، مالك يا بالدي؟ ايه يا بابا، مارادونا؟ ميسي؟ لو ما خدتش الكوره وطلعت جريت بيها 3 فدان يبقى لا مش هنباصي. ولو طلعت، ما انت بتروح هناك وبتقف، لا بتعرف تعرض ولا بتعرف تباصي ولا عارف ترجع لخط النص. خط النص اللي ما كانش موجود عندنا اصلا. ايه كاسادو ده؟ انا اول مره اشوف خط نص طالع من لاماسيا. يعني ما هو ملهاش لفظ غير اللي هو ده بواقي اكل، يعني فهموه بقى انت معناها اللي انا قصدي عليه. خط النص في لمسيه، ايه القرف اللي انت فيه ده؟ ده مش لعيب دكه حتى. انا متاكد بعد التبديل اللي عمله هانز فليك وطلعه في الدقيقه 35 ان الواد ده خلاص ماشي. الواد ده مش هيقعد في برشلونه، ده يروح يشوف دكه في اي فرقه تانية في درجه تانية حتى في الاسباني. ديونج، هو ديونج انتوا كنتوا عارفين اللي هو بيلعب؟ كان موجود معانا الحمد لله. داني اولمو جاب عيل طارق قاعد معايا، اي واحد اه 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 هنفضل نقع؟ ما خلاص يابا، امسك نفسك شويه. استاذ لامين يامال، هو انت حد بيصفر عليك هتقلب لي فيها فينيسيوس؟ وايه موضوع ان كل ما الكوره بتجيلك بكل باصه ولا بكل شوطه ولا بكل رفعه بتتزحلق؟ هي الارض عندك انت بس مبلوله؟ ما باقي الناس واقفه على رجلها، اشمعنى انت بتيجي هنا تتزحلق؟ وفيران توريس، انت من ساعه ما ربيت شعرك تقريبا تقل لك دماغك، فانت ما بقتش عارف تبص، بقت راسك عامله كده على طول. ليفاندوسكي نزل، وجوده زي عدمه، عادي يعني، ما فرقش في اي حاجه، ما عملش اي حاجه. في مين تاني واحنا كنا بنلعب رافينيا وراشفورد مصابين. بنلعب بمين؟ بفيرمين لوبيز، هو المفروض اللي هو جناح شمال. طب كويس ان انت فكرتني والله بحوار فيرمين. انا هتكلم على التحكيم، بس سيبكوا بقى من اللي كل الناس قاعده بتقوله. لورينتي عمل مجزرة في الشوط الأول، ده كان لازم يطرد من أول 10 دقايق. الواد فيرمين ده كل كام شلوت على كام كوع، أنا مش عارف ده إزاي ما اتطردش. الحكم ما افتكرش يديله كارت أصفر غير في آخر الشوط التاني، ليه؟ وبعدين هو الحكم عامة أداؤه زي الخرا. كاسادو كان المفروض يطرد أهو، بص من عندي أهو، كاسادو كان المفروض يطرد. في الشوط الثاني برضو لورينتي كان المفروض يطرد.
بتاعت ايريك جارسيا تمام، دي طرد، هي كده كده طرد ما فيهاش حاجه. الجون، يعني احنا داخلين الشوط الثاني، رتمنا عالي شويه، بنقول يا رب، جبنا جون. قعدت 7 دقايق بتتشيك فار اذا كان اوفسايد ولا لا. هو مبدئيا هو مش اوفسايد، تمام، وعارفين ليه مش اوفسايد؟ عشان طلع تبرير من الحكام بعد ما الماتش خلص ان منطقه الجزاء كانت جوه زحمه، فالسيمي اوتوماتيك فار ما عرفش يرسم الخطوط، فرسمناها مانيوال، فرسمناها غلط. طب ده يتقال عليها ايه؟ ما بتحصلش في الدوري المصري. ما تحصلش في اي دوري مصري ايه ونيلة ايه. هو عامة انا بس عشان اوريكم يعني ان الدوري ده مش ضعيف، يعني دوري قذر. الكوره بتاعت الجون الاولاني اللي هي عدت من تحت رجل خوان جارسيا، هي دخلت جون من الباص. انا عايز اقول لكم الحكم ما كانش حاسبها الاول على انها اون جول، كان حاسبها على اللي هو الحقيقه خرجها من بره الجون، وجه لعيب اتلتيكو بعد كده تقريبا كان لوكمان يا الفاريز، كان حد فيهم هو اللي دخلها جون. عارفين ليه؟ عشان هو الساعه اللي بترن لما الكوره تعدي الخط مش شغاله، وده مش في ملعب مثلا لفرقه قليله ولا فرقه من الدرجه الثانيه، انت في واحد يعني اللي هو المفروض يعني واحد من اكبر 3 ملاعب موجودين في اسبانيا. ما فيهاش تكنولوجيا، الساعه ما بترنش. اه صح، انا نسيت ده اساسا، هما مع الدوري الاسباني كله ما فيهوش تقنيه الخط اصلا. انا نسيت، صح. ما ده ضيعوا بقى دوري على برشلونه بيه قبل كده ما فيش تقنيه خط اصلا، لكن لقوها هتكلف فما دخلوهاش. فاختصارا هو الاداء التحكيمي كان زي الزفت للطرفين. فليك، طب ما هقول له ايه؟ ما هقول له ايه؟ ماشي، في اصابات، انا عارف اللي فيه اصابات، عارف اللي حتى راشفورد اللي انا ما بطيقوش مش موجود، واللي احنا بنلعب بجناح تلصيم. وسيميوني هي كانت ليلته بصراحه. هو اتلتيكو كانت برشلونه، وبرشلونه لا حتى مش اتلتيكو، يعني كانت المحله. هو ده التعبير الوحيد للموضوع. ومن الاخر كده يا جماعه، اي حد بيشجع برشلونه، بس انا هقول لك كلمتين كده من الاخر. اي ماتش يصنف اللي هو ماتش كبير هتلاقي فيه فرقه واقفه على رجلها محترمه، من الاخر من ابو اخر كده، في اي بطوله. لو ال11 الاساسيين بتوعك مش موجودين كاملين واون فورم، انسى، اقفل وما تتفرجش، خدها مني ما تتفرجش، لان ده المنظر اللي انت هتشوفه. لان انت لا هتستحمل خط النص بتاعك يبقى فيه كاسادو واقف مش عارف هو فين ولا بيعمل ايه، وقاعد بيضرب في خلق الله وخلاص. وديونج يا عيني بيبقى مستخبي لما بيبقاش بدري جنبه. وداني اولمو اي حد بيهف عليه بيقع. ولامين يامال بيبقى تايه محتاج رافينيا يروح يشخط فيه. وليفاندوسكي خلاص هو بقى حاج، خلاص عايز حد يسنده ويطلعه بره. وفيران توريس ده احنا عارفين لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وخط الدفاع احنا انتهينا من الموضوع ده، احنا ما عندناش خط دفاع. حتى الباكات اللي كان الامل فيهم اللي هم يساندوا شويه هجوميا اديكوا شايفين. كوندي ما بقاش موجود لا هجوم ولا دفاع. والناحيه الثانيه بالدي بيحاول يعيد اكتشاف نفسه اللي هو مارادونا. طب كانسيلو فين؟ كانسيلو نزل اخر 10 دقايق بس ما عملش اي حاجه، وما كانتش هتفرق لو عمل. هو الامل الوحيد بالنسبه لي، وهو امل ليس يعني ليس له اي علاقه بالعقل والمنطق، ان هو قال لك في عوده، خلصت. هو قبل كده بصراحه يعني عشان زي ما بنقول اللي لينا نقول اللي علينا، الراجل ده لما بيطلع يقول كلمه للجمهور بيوفي بيها وبينفذها. بس هل هتحصل المره دي تاني ولا لا؟ معرفش، اصل 4 تقيله وصعب. بس برضو من تاريخي مع اتلتيكو، ومن تاريخي مع سيميوني بالذات، انا عارف ان سيميوني جبان. يعني هو كمدرب من نوعيه المدربين الجبنه، ده اول مره في حياته يتجرأ علينا. فعادي يعني ممكن نتعادل وممكن كمان نكسب في العوده، خصوصا العوده كمان على ارضنا يعني. بس ماتش مقرف، قرف. طيب نتكلم بقى شويه في تفاصيل الماتش شويه بهدوء. مبدئيا هو اكيد فليك كان المفروض يبقى حاطط في دماغه اللي سيميوني هيضغط ده على ارضه، فاكيد هو مش هيرجع يدافع على ارضه. وقد كان هو اول 20 دقيقه
والله العظيم 3 برشلونة ما واخدة نفس تطلع كورة. انا متأكد ان اللي حصل لاخوان جارسيا ده بسبب التوتر من كتر الضغط اللي اتضغط على الخط الخلفي لبرشلونة. ضغط عالي بشع من كل لعيبة اتلتيكو. دي حاجة. الحاجة التانية، احنا كنا بطلنا اللي احنا نعتمد بشكل كلي على المصيدة، على الاوفسايد تراب. ايه اللي رجعنا للشغلانة دي تاني؟ ومش هنا ومش قدام اتلتيكو هما بيضغطوا بالطريقة دي. وهم بصراحة بسم الله ما شاء الله عليهم، بعد ما احنا دخلنا لهم الجون الاولاني وربنا كرمهم وضغطوا وجابوا الجون التاني، ابتدوا هم يرجعوا يقفوا لورا، فاحنا ابتدينا نتنفس شويه. لان خط النص عندنا خلاص، انا كنت لاغي خط النص ده، احنا ما عندناش خط نص، احنا يا بنطلع من الدفاع لقدام على طول يا الكوره مش هتطلع. خط النص عندنا كان مش موجود. لما كنا بنطلع الكوره اول ما بتتقطع، ودايما بتتقطع عامه من عند لامين يامال بنسبه 80% تقريبا، هجمه مرتده شكرا. وكلهم لعيبه صيع كوره من الاخر، عارفين يكسروا الاوفسايد تراب. احنا ما عرفناش نخلي واحد يقع فيها بصياعه. ده هو لوكمان وقع فيها مره وكان بالغلط، وكان راجع عشان كمان يغطي نفسه منها. فانا مش فاهم ازاي فليك ما خدش باله من حاجه زي كده. هو اكيد خد باله، بس هو في ايه في الفرقه او في اللعيبه كان مخلي المنظر كده؟ انا لا اعتقد ان هو سبب تكتيكي، ده في حاجه نفسيه. اصل ده مش طبيعي يا جماعه، ده احنا لسه ما بقالناش 3 ايام خارجين من ماتش اسبانيول السوري اسف ريال مايوركا، كسبانين 3-0. والماتشين اللي قبلهم عاملين يعني واحد من اعلى الاكس جي في التاريخ. يبقى ده منظرنا؟ هو ده مش طبيعي. الاداء اتحول 180 درجه الناحيه التانيه بالعكس. الا لو انتوا بقى دي مراهنات، يعني دي مراهنات، انتوا دافعين فعايزين تخسروا نفسكم عشان تروحوا تكسبوا فلوس، لان هي ملهاش حل تاني. دول مش دول اللي كانوا بيلعبوا قبل كده ب3 ايام، مش هما اللي بيلعبوا النهارده. في نقطة مهمة أنا عايز أتكلم فيها بعيد عن الماتش سيكا كده. من كام سنة كابتن مدحت شلبي طلع وقال إن المعلقين المصريين لو خدوا بطولات وفرص اللي هما يعلقوا على ماتشات كبيرة هيعملوا شغل أحسن بكتير من المعلقين العرب التانيين. طب أهي جاتلك. إيه ده؟ إيه بقى؟ هزار وخفة دم. أنا عارف إن أنت دمك خفيف، بس مش في كل وقت ومش على أي حاجة. افيهات ليس لها اي قيمه ولا اي لازمه. انا كواحد بشجع الفرقه، انا بقيت عايز اعمل ميوت او اقفل التلفزيون او اروح اجيب معلق اسباني ما فهموش احسن. لكن ده اكتر معلق استفزني وانا قاعد بتفرج على ماتش النهارده. سايب الماتش ويقول لك هو سيميوني بقى لو ما لعبش الواد ابنه لما هيروح البيت مراته هتعمل فيه ايه؟ ولا سيميوني لما سيميوني الصغير يعني لما ضيع كوره قال لك يا ابني بر الوالدين ومش بر الوالدين في ايه يا حاج؟ ايه يابا؟ انا مش شايف يعني لو حد شاف. انا مش يعني لو انتوا شايفين الموضوع كوميدي تمام، بس انا بالنسبه لي كأنا وانا قاعد بتفرج في وسط اللي بيحصل ده، لا الموضوع مش كوميدي. يعني انت المفروض راجل ليك تاريخ في التعليق، فانت تقدر تفصل الوقت اللي يترمي فيه الافيه ونضحك عليه ونتبسط، والوقت اللي هترمي فيه الافيه هو اصلا مشجع قاعد مش طايق نفسه. واظن انت عارف 90% من اللي بيتفرجوا بيشجعوا برشلونه، فاكيد دمهم محروف، هم مش مستحملين افيه او افيهات كومبو افيهات زي اللي انت كنت عامله ده. فيعني انا اتمنى ان انا ما اشوفش اي ماتش لبرشلونه بتعليم مدحت شلبي تاني في حياتي. وبمناسبه اللي احنا كده كده برضه في اسبانيا، الحمد لله رسميا انتهى مشروع السوبر ليج للابد. ولو حد عايز يعرف اكتر عن مشروع السوبر ليج يشوف الحلقه اللي قبل دي على طول، انا بتكلم عن مشوار السوبر ليج كله حصل ازاي. طب هو خلص ازاي؟ والله اللي طلع ان بريز راح قعد مع تشيفرين وناصر الخليفي في جلسات سرية، ووصلوا لاتفاقات ان بريز يتنازل عن القضايا اللي هو رفعها في المحاكم الرياضية، والمقابل اللي هما يعني يتصالحوا وننهي موضوع السوبر ليج ده تمام. وبرضه في مقابل تاني اللي هو هيبقى ليه بعض من الامتيازات او في زي نقط من الاتفاق هتحصل. طيب، رقم واحد، انا مش مقتنع بان بيريز هيتنازل عن القضايا عشان خاطر يتصالح معاهم. القضايا دي يعني على حسب التقارير الصحفيه اللي طالعه
ريال مدريد ممكن يستفيد منها بتعويض كان كام 4.5 مليار. فمش طبيعي اللي انت ترمي مبلغ زي ده عشان تروح تتصالح معاهم. دي نقطة. النقطة التانية، الاتفاقات اللي هو بيقولوا اللي هو خدها من تشيفرين وناصر الخليفي، اتفاقات مش منطقية. يعني يقول لك مثلا هم هيضمنوا ان اللعبة هيتم تحويلها للمجانية اكتر. يعني ايه للمجانية اكتر؟ يعني هيوفروا منصات نقل باسعار رخيصة تتعدى البث التلفزيوني. طب ما ده مش منطقي برضو. امال هم هيكسبوا ازاي من حقوق البث التلفزيوني؟ يمكن، بس هم بيقولوا ده المستقبل افضل للعبة عشان يخلوا الماتشات توصل للجيل الصغير بالذات بسهولة ويسر عن طريق البلاتفورمز بقى او الابلكيشنز اللي بيقدروا يشوفوا عليها الماتشات. النقطة التانية دي اللي ممكن اصدقها، اللي هو اتكلموا عن قواعد الفير بلاي او اللعب المالي النظيف، اللي هم لازم يبقى فيه تحجيم للأندية اللي هي مملوكة لدول، او تحجيم للأندية من الاخر اللي معاها فلوس كتير اللي هي ما تصرفش عمال على بطال. فاللي هيتضرر من ايه؟ سيتي وباريس. لا، الأندية الإنجليزية كلها عامة. يعني ما السيتي بيصرف، يونايتد بيصرف كتير، ليفربول بيصرف كتير. بس دول مش ملك دول. مش ملك دول، بس عندهم قدرة من الصرف. هيبقى في تحجيم لمساحة الشراء والبيع في اللعيبة، عشان الأندية اللي هي مملوكة لجمعيات عمومية زي برشلونة ومدريد وقبل كده كان يعني اي سي ميلان وانتر ميلان، يبقى عندها فرصة في المنافسة في المستقبل. لأن أنت لو سبت الأندية المملوكة للدول دي اللي هي بتسيطر على كل حاجة، طب خلاص يا باشا احنا زيتنا في دقيقنا، أنا هجيب الراعي بتاعي يدخل لي المبلغ اللي أنا عايزه، فأبقى مظبط حساباتي، فأروح أجيب اللعيبة اللي أنا عايزها، فخلص الموضوع هنا. فدي أقدر أصدقها. لكن حتة اللي هو واخد وعد منهم مثلا، في امتياز مهم قوي انا نسيت اتكلم عنه. امتياز بيقول اللي هو في السنين الجاية الأندية هتبتدي تاخد فلوس زيادة على حسب شعبيتها. ده أساسا السوبر ليج كان معمول لكده، وانتوا كاتحاد أوروبي عملتوا الفكرة الجديدة عشان تحاربوا الفكرة دي، إن كل الأندية بتاخد زي بعض. فأنا لا أعتقد إن الورقة دي هيتم الضغط بيها أو الموافقة عليها في أي وقت، لأن أنت كده بتضرب الدوري أبطال أوروبا في مقتل. والمعلومات اللي أنا بقولها دي يعني أنا مش جايبها من عندي أو مش جايبها من مصدر مش موثوق، ده خوسيه فيليكس دياز هو اللي كاتب أو مطلع المعلومات دي، وده يعني واحد من أفخم الصحفيين المعروفين في العالم وبيتكلموا في مجال الرياضة. فأنا متهيألي إن بيريز عمل كده وراح يتفاوض عشان يجمل صورته وصورة مدريد إن هو ما انهزمش. هو طلع بس كده بأشيك شكل ممكن من الآخر، وحاول بقى يلمها عشان الخسائر ابتدت تبقى كتير. لكن هو لا تنزل على تعويضات ولا أي حاجة من الكلام ده. الكلام ده كله خيش وقش من الآخر. كده كده الاتحاد الأوروبي كان بيعمل اللي هو عايزه وهيفضل يعمل اللي هو عايزه. وبس كده، ده اللي كان عندي النهاردة. احنا هنستنى بقى ماتش العودة، هيبقى يوم 3 مارس في رمضان، وأتمنى إن اللي قاله هانز فليك يتحقق، لأن أنا مش عايز أضيع أي بطولة محلية من إيدي. دوري أبطال أوروبا أنا مش ضامنه، وعمر ما حد ضمنه ولا أي فرقة ضمناها غير ريال مدريد، ده قصة تانية. إحنا ما بنعرفش نلعب البطولة دي، فدي البطولات المتاحة بالنسبة لنا وإن نقدر ناخدها بسبب إمكانياتنا. بس كده، سلام.